سلام غزالات، ça va؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ صحيحتكم؟ وليداتكم؟ ما عز عليكم؟ كلشي بخير؟ فيديو جديدة ان شاء الله. هاد la vidéo ديال كارطونه ديال رمضان غادي ن partager معكم ان شاء الله. بالنسبة للبنات الجداد اللي يلاه دخلوا كنقول لكم مرحبا بكم. غنعاود لكم اشنو كاين في الكارطونه ديال رمضان، باش بديت واشنو غادي نزيد اليوم، وعلاش هاد كارطونه رمضان اصلا كنديروها وباش كتفيدنا، حيت هاد التساؤلات بزاف كيجيوني في les commentaires. المهم البنات، اول حاجه اللي عمرها زعما ما دخلت القناه، اول مرة غادي تصادفها، فمعاك دنيا. الا عجباتك القناة وعجبك المحتوى كنقول لك مرحبا بك معنا. ما تنساوش ليا la vidéo من like البنات ومن commentaire باش نلحظوا مع ناس اخرين. بالنسبة الكارطونه ديال رمضان، علاش كنديروا هاد الكارطونه ديال رمضان؟ عارفين البنات ان في رمضان كيكون المصروف مضوبل، يعني ماشي بحال الايام العاديه، وكيكون عندنا في رمضان ان الكماليات كيكونوا هما الاساسيات، يعني بحال الفروماج، بحال الموتزاريل، بحال flan، طون، ال maïs، الذرة. المهم هاد كما كنقول لهم انا كنسميهم تخربيق، هو راه ماشي تخربيق، هو راه الناس كتحطي فيه فلوس صحيحه. هاد الشيء هو اللي كيكون عندنا، هما الاساسيات في رمضان. عارفين مع كثرة الشهيوات في رمضان ما بنادم صايم ما عندنا ما نديرو، كنبقاو كنتشهاو فكنبقاو نطيبو ونحطو. واخا انا عكس هاد الفكرة هادي، بالنسبة لي انا كندير طاجين ولا مقيله، حاجة حلوه، حاجة مالحه، كندير عصير بريديد ديال اتاي. اصلا اتاي كنشربو غير انا وكيبقى حتى للسحور وكنكملو، حيت راجلي غالبا ما كيشربوش، بنتي غالبا ما كتشربوش، كيشربوا يا الحليب يا العصير. وطويجين ولا مقيله فين غادي يغمسو، حيت راجل ضروري خاصو التغماس. ايوا اختي كندير حاجة حلوه، حاجة مالحه، بحال درت الكيك كندير بريوات، درت les crêpes كندير بيتزا، درت مسمنات عامرين كندير معاهم شي حاجة المهم حلوه، les tartes ولا شي حاجة حلوه، وهي غادا هكا. الحاجة اللي كتبقى ليا في الليل ما كنلوحهاش البنات، حيت انا ملي كنصايب الفطور كنصايب فيه فطور وسحور، يعني كنفطروا منه، وهذيك الطبلة كنجمع المعينات اللي خاويين وكنغطي الطبلة وكنخليها للسحور، عاود كنرجعوا ليها كيتسحروا. اصلا حنا كنتسحروا مع ديك 12 الوحدة صافي، وكنمشيو كنعسوا صافي حتى كنوضوا لصلاة الفجر. يعني ماشي كنوضوا ثاني مع ساعة قبل من الفجر ولا ساعة ونص قبل من الفجر كناكلوا، لا. بعدا انا في عائلتي الصغيرة ما عنديش هاد القاعدة هادي. هذاك الشيء اللي كاين في السحور البنات، بقاو ليا بريوات، بقات ليا بيتزا، بقى ليا كيك، بقى ليا بغرير، اللي بقى كندير ليه السلوفان كنخليه الغد ليه، ما كنضيع حتى شي حاجه. وحاولوا طيبوا داكشي اللي كيبغيو وليداتكم. عارفين ان الوقت صعابت، كلشي غلا، salaire واحد ما كيتزادش، فلهذا علاش كنديروا هاد الكارطونه ديال رمضان. انا اول تجربه ليا كانت هي العام اللي فات، الصراحة نفعتني بزاف، نفعتني بزاف لواحد الدرجة اللي ما تصوروش. علاش؟ انا عندي في ال budget ديال الهري دايرة 600 درهم، 600 درهم اللي دايرة في ال budget ديال الهري في رمضان. من طبيعة الحال ما غتقدك 600 درهم في الهري، واخا تقولي لي شهر يكمل شهر ما غاديش تقدك. الموتزاريلا بوحدها دايرة 65 درهم حتى 60 درهم، كره ديال الفرماج غتاخديها دايرة 130 درهم حتى 150 درهم، وكاين اللي كيدير لها حتى 170 درهم، 160 درهم الكره الكبيرة، حيت الكره الصغيرة ما غاديش تقدك. والموتزاريلا انا ما كتقدنيش وحده، كيقدوني جوج مع كره ديال الفرماج ولا ثلاثة مع نص كره ديال الفرماج، حيت les tartes، les quiches، مثلا les tartes، les quiches، هادوك les crêpes مالحين، مسمنات مالحين، بيتزا، les gratins، كيبغيو الفرماج، كيبغيو الفرماج اختي. ملي كنكونوا صايمين كندلاو على داك الفرماج، كيبان لينا بحال ما عرفتش شنو هو. فلهذا البنات كنديروا هاد الكرتونه ديال رمضان، كنحاولوا نقصوا علينا شي حويجات بالنسبة للبنات اللي بداوها معطله. اما بالنسبة اللي بداها بكري راه كيحيد عليه كلشي. بالنسبة لي انا داك العام فاش بديتها ما جا فين يكون رمضان لقى عندي تقضيه كاملة مكموله، من الطحين، من العطريه، من flan، من كلشي، كلشي كان عندي، كلشي كان عندي الحمد لله. اول حاجة البنات اللي باغيين يبداو الكرتونه ديال رمضان، ديما la liste ديال الكرتونه ديال رمضان راني دايرة لكم فيديو فيها في القناه، راني مخلياها حتى ترجعوا ليها وتشوفوا اللائحة ديال الكرتونه ديال رمضان اللي هي هذه، راني كاتبه فيها كل صغيرة وكبيره كنحتاجوها. بالنسبة لهذه اللي ضاربه عليها السنيده صافي راه ساليتها ديال رمضان، ساليتها. اي حاجة ضربت عليها هنا البنات راني ساليتها، فهمتوني البنات؟ واي حاجة راه كن partager ها معكم. بالنسبة لبغيتو تعرفوا هادشي اللي ضربت عليه دابا، رجعوا للفيديو اللي درت ديال الكرتونه ديال رمضان داك الشهر باش تعرفوا اشنو اللي خديت واشنو اللي ما خديتش. المهم هنا كنقيد كلشي، كلشي، حتى من الخل، حتى من الحامض، من القهوه، من الشوكولا ديال الدهن، chocolat Gala، flan، التمر، ابسط حاجة كنقيدها. الزنجلان، النافع، دابا حتى في سلو النافع وحبه حلاوة كناخذ 5 دراهم مخلطه، هذيك 5 دراهم مخلطه هي مقيداها. ها هي حبه حلاوه، ها هي النافع، مقيده كلشي باش كلشي يتقاد لي على تيساع، وهكا كنمشي منظمة. هذه نقطة دوزناها. بالنسبة للائحه، شي حاجة اللي ضرورية البنات باش يلاه كنمشيو منظمين. بالنسبة اشنو اللي حطيت في الكرتونه ديال رمضان، عندي السكر ديال 5 راه محطوطة فوق طاجين الفوق البنات، ما قديتش نجبدها حيت بعدتها شوية. عندي بعدا السكر عندي ديال رمضان، خديت هاد الكيس هذا ديال زهره البرتقال، ديال نكهة زهره البرتقال، كنحتاجها في البسبوسات بحال هكايا ولا القريشلات في رمضان. خديت وحده كافياني في رمضان حيت ماشي ديما كنخدم بها، هي فيها 10 كافياني وموفياني. خديت هنايا الصوص ديال السوجه، خديتها هادي حتى هي كنحتاجوها في رمضان في الحشوات بزاف. هادشي علاش قلت لكم انا ان الكماليات كيوليو هما الاساسيات في رمضان. خديت هنا واحد البكيه ديال الخميره، مازال غنزيد وحده حيت المخبوزات كيكثروا عندنا في رمضان. خديت هنا واحد 2 باكيات ديال اتاي، لقيتهم promotion في بيم وخديتهم. كمانجا انا مولفه كندير اتاي حبوب، هذيك شعره، هذا حبوب ماشي مشكل، حنا اللي كان اللي فيه ال promotion اللي ناقص علينا في الثمن راه حنا ناخذو. خديت هاد الجوج كافيني وموفيني في رمضان وفايتين لي، انا راه باكية وحده غتكفيني. خديت هاد الباكيه ديال الشعرية بالنسبة للحريره باش ندور الحريره، هادو كيديروا 4 دراهم فاصلة 90 ولا 4 دراهم فاصلة 80، ما واصلينش 5 دراهم في بيم. هادي كافياني حيت انا ما كنديرش الحريره يوميا، مرة كندير زراع، مرة كندير بلبوله، مرة كندير حريره، مرة ما كندير حتى وحده فيهم. يعني انا كنحاول انني نسول بنتي اشنو اللي بغات باش تفطر، وراجلي كذلك هو مثال باش كنطيب لهم داكشي اللي بغاو، ماشي نطيب لهم شي حاجة اللي هما ما باغيناش، ومنها كنسهل عليا المأموريه حتى انا. خديت les pâtes 3 حيت انا شلاضه ديال les pâtes كنديرها بزاف في رمضان، يعني عندي 3 الباكيات هادو ديال les pâtes، يعني هادو كافيني وموفيني، يعني ساليتهم. خديت هاد الباكيه هادي ديال ال vermicelle، كطيح اقتصادية كاينه في بيم، كدير 11 درهم، فيها 3 ديال الباكيات، بحال تقولوا فيها 6 ديال les morceaux ديال ال vermicelle، فيها 3 ديال الباكيات بحال هادو، وهادي راه فيهم 2. بحال دابا انا من الحشوه ملي كندير عيل ديال النهار راه كندير غير وحيده من هادي، بحال عندي 6. كنقول نزيد واحدة اخرى، المهم هادي غنخليها هي اخر حاجة، نقدر نزيدها نقدر ما نزيدهاش، حيت هادي كنقول انا كافياني، غير بغيت ناخذ شي وحده احتياط وكان بحال هكا لا جاو عندي الناس ولا شي حاجة. عارفين في رمضان كيكثروا العراضات. خديت الروز حتى هو خديته من بيم، هذا كيدير 17 درهم، هذا الروز الصفر حتى هو كنحتاجو في رمضان، حتى هو كنديرو في شلاضه بحال هكا ديال الروز. كنطيب الروز بهذا بالاعشاب منسمه، وكندير معاهم كفته ولا فخيضات ديال الدجاج ولا جنيوحات ديال الدجاج، كيجيو زوينين. المهم كيلو كافيني. والسنيده خديت 3 الباكيات ديال السنيده، 3 الباكيات اللي خديت ديال السنيده، وحده كندير بها العسل باش ندير المعسلات، و4 كيلو ديال السنيده. انا في الايام العادية كنحتاج 2 كيلو فقط، وفي رمضان راه كنحتاج 4 كيلو. عارفه ان السكر ماشي صحي بزاف د الحوايج، ولكن ما غنقدروش نشريو العسل اللي مزيان اللي حر باش يلاه نديرو به المعسلات. هذه راه ما يمكنش، راه ما حتى وحده فينا ما تقدر تاخذو الا اللي عنده الامكانيات، الله يسهل عليه. ولكن ما عندنا ما نديرو، غنحاول ننقص. راه كانوا البنات قالوا لي راه ماشي صحي عليك هذه وهذه، راه قال لك السموم البيضاء راه هي السنيده والسكر، ولكن راني بديت فعلا الله قسما بنات بديت كنحاول انني ننقص الحلاوة. بالنسبة اشنو اللي زدت هاد الشهر هذا في الكرتونه ديال رمضان، زدت اختي هاد الطون هذا خديته من بيم داير 18 درهم، خديت 2، هو فيه 3، خديت 2 هي 6، مازال خاصني نزيد الطون البنات، تقريبا خاصني نزيد 3 الباكيات بحال هادو، حيت اختي الطون كيتستهلك بزاف في رمضان. هذا ما كان، يعني خديت انا هادو، وخديت هاد الشوكولاتة هادي كنبغيها الحشوه في les crêpes، les pancakes، les cakes صغار، يعني كنحتاج هاد الشوكولات، فخديته ان شاء الله الكرتونه ديال رمضان. وديما البنات ديما الكرتونه ديال رمضان تقلبوا على التاريخ اللي بعيد. دابا انا بحال هادي ها هي حتى 2029، حتى 2029 عاد باش غادي تسالي. ديما قلبوا على التاريخ بعيد، ما تبقاوش تقلبوا على التاريخ قريب. خديت هاد القرعة هادي ديال القهوة نيسكافي، خديت صغيرة حتى هي القهوة راه كنحتاجوها في رمضان. اختي هاد الصوص ديال البيتزا ها هي راه كتبان لكم هنا، يمكن معشبه، بانت لي معشبه، قلت علاش لا اللي ما نجربهاش هادي. وغادي يا اما نصيب الصوص، انا كنقول غادي نصيب مطيشه في الدار، صوص ديال البيتزا غنصايبو في الدار. هادي خديتها احتياط وكان، ولكن نشوفوا مع الوقت اختي شنو غادي يجيب لينا. وشنو اخر خديت؟ كاين عندنا champignons، خديت وحده، والذرة خديت وحده، مازال غادي نزيد ال champignons، مازال غادي نزيد الذرة. وال papier cuisson، papier cuisson كنحتاجو، فخديت هذا من بيم، راني مني خشيتو مع التقديه تحلية، ماشي مشكل. المهم كنحتاجوه بزاف البنات في رمضان، فلهذا غادي غنخدمو به ان شاء الله بحول الله. البنات الاذان غير يسالي ونكمل معكم. دابا البنات كل حاجة كنرجعها بلاصتها باش بحال هكا تبقى ليا مجموعة. تقدروا تعتمدوا على هاد المنظمات، هادو هما اللي يجمعوا لكم بحال هكايا الكرتونه ديال رمضان باش تبقى كل حاجة منظمه. تقدري تاخدي غير كرتونة من عند مول الحانوت وتقاديها، تسكوتشيها وتقاديها وتخدمي بها. دابا غندوزو اللائحة اللي حطيتها في الكرتونه ديال رمضان، كنضرب عليها هنايا باش نبقى غاده منظمه. بالنسبة هنايا اشنو اللي زدت هنا؟ زدت ال thon، جبت جوج هنا، غنقيد thon جوج. ها هي البنات جوج، حتى نعاود نزيد عاوتاني. شتي البنات؟ ها هي جوج في ال thon. هنا شنو زدت عاوتاني؟ صوص ديال البيتزا، ها هي جبت وحده، خاصني حتى نزيد مازال. الشوكولاتة الدهن صافي غنضرب عليها، ها هي درتها. الذرة وال maïs، فين هي الذرة وال maïs؟ الذرة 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 ال maïs ال maïs، ها هي درت هنا وحده وحده. ها هي البنات الذرة وال maïs درت وحده وحده. اشنو اخر اللي زدت؟ انا يلا حطيت هادشي وتلفت عليه. شنو اللي زدت؟ القهوه ها هي غنضرب عليها حيت صافي هذيك كافياني. Sauce tomate درتها، الشوكولاتة درتها، هذا papier cuisson، papier cuisson حتى هي غنضرب عليها. هكا كنبقى غادا منظمه، اي حاجة درتها كنضرب عليها، اي حاجة حطيتها كنضرب عليها باش كلشي يبقى غادي ليا منظم. فهمتوني البنات؟ حتى لهنا غيكون la vidéo سالا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونتلاقاو فيديو جاية ان شاء الله. خليتكم في راحة الله، السلام عليكم.